السلام عليكم، نهاركم مبروك. معكم toujours boutique VIP، toujours تواجدي ولاية مستغانم في سلامان حدا la poste جديده، ذلك la pharmacie بريكي. اللهم صل وبارك على سيدنا خالد محمد صلى الله عليه وسلم. طلعونا غير live، تبارك الله عليكم. يا ضرب في جديد، هذه خمارات 10 طويل، اللهم بارك. خليجيات في الشباب، طلعونا غير live، بارطاجونا ال live le maximum. تبارك الرحمن، تبارك الله، سلعه ما شاء الله. شوية les commentaires، شوية عباية، نوريكم شوية عباية. يا ضرب راكم 19، اللهم بارك. سلعه تاع الدوبيره متوفرة في كاع المحل. imprimé هادي فيها 4 تاع les couleurs، 4 تاع الوان. يا ضرب المفتاح شباب بزاف، يا الله يبارك. خليجية في جديد tendance. شوفوا الفتحة تاعها في العك، شوفوا كي دايروا ثاني، اللهم بارك. المهم طلعونا ال live غاية، دوك نوريكم بزاف les modèles، بزاف بزاف les modèles. بالعيه بها بالفولار ثاني ما شاء الله، هي 420,000. شنو نقول لكم، des couleurs يهضروا وحدهم، راكم 47 تبارك الله. les capes تاع عرايس راهم دخلوا، العرايس اللي راهم يجهزوا، اللي راهم يجهزوا، مرحبا بكم. c'est-à-dire غير بارطاجونا ال live. تفضلوا بسم الله على بركة الله. يا غير الهبال ان شاء الله. بدعية ثاني الله يبارك تاع 420 فيها كاع les couleurs، خليجية فيها بزاف تاع les motifs. طلعونا غير ال live، راكم 76 الله يبارك. بارطاجونا ال live، بارطاجونا هذا ال partage في سبيل الله. c'est-à-dire اللي يبغي boutique VIP au monde يبارطاجي لنا، اللي يبغي يعاون خوكم يبارطاجي لنا ال live. مرحبا بالجميع. حاجة دوك نديرو غير live دقيقة ولينا، معليش حاجة راني ندير live دقيقة ولينا، معليش حاجة صح. عبايات في الشباب الله يبارك، تبارك الله. هيا روحي تشوف عندي سلمى، قد بيت وري لها بشوية بلايات. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. بداية toujours تاع 420 راه فيها كاع les couleurs، اللي تعجبها حاجة دير لنا capture d'écran. يلا les motifs غير الهبال، وبارطاجينا ال live le maximum. هادو كاع السومه تاعهم راهي دايرة 420,000. مرحبا بالجميع. هاك هادو كاع اللي فوت فيها 420,000. شحال تما؟ راهم 89. 89. طلعونا ال live غاية le maximum، بارطاجونا ال live le maximum. يا هادو les motifs كاع اللي فوت فيهم راهم دايرين 420,000. يلا هادي فيها deux couleurs، فيها ال vert، فيها الروج، وعندنا الاحمر ما يكسر ما يفتح والو، وعندنا فيها الاحمر ثاني الله يبارك. يا هادي شوف كي دايرو، يهودوا وحدهم السات جاي خفاف تبارك الله. عندنا هاكا اللي تعجبها حاجة دير لها capture d'écran. la livraison 58 ولاية. numéro التليفون تاعنا 06 07 99 73 8 15. يا درا هادي شابه بزاف هادي، يا درا الله يبارك. toujours كاع بيهم بالفولاق. هادو كاع شحال دايرين سلمى؟ 420,000. يا درا الله يبارك. اللي تعجبها حاجة دير لنا capture d'écran. رانا دايرين numéro التليفون تاعنا 07 99 73 8 15. الصباح ديري silence تما. يا les motifs غير الهبال. هذا اللي حوس على واحد ال motif ولا راح راك غادي. يا هادو كاع اللي فوت فيهم 420,000. عمل les couleurs ما تاني شابي. روحي منا دوري عندي. يا toujours تجي toujours بيها بالخمار تاعها، يجيك ال col تاعها ال col bateau. هادي تبسيها ما يضحكوش عليك اختي. عندنا كيما هكا ثاني. هادو كاع les motifs راهم متوفرين في المحل. مرحبا بكم، واللي تعجبها حاجة دير لنا capture d'écran. وكما قال لك الموديل اللي حوس عليها مغلوطات. يلا ثم تاع شحال داير هذا سلمى؟ قولها داير 420. 420 000. صاي روحوا لهم درك خارجيه، راهم خارجيه. خارجية عندنا motif واحد فيه ال rose، ال moutarde تاعه هذا يجي محلول هنا، c'est-à-dire قاعدة تلبسيه وديري هكا. عندك ال blanc، عندك noir، عندك bleu nuit، وعندك ال orange. 680 الف. deuxième motif هذا سميتو بيكاسو. بيكاسو. يلا بال rose، يلا ال orange، الله يبارك. وراهم يكون هما من قدام. ايوا. هادوك. هما كاع. واه. صح. عندنا في الموف، عندنا بال jaune، عندنا بال vert، هذا تاني شابين هادو. عندنا بال vert وعندنا بال rose وعندنا بال bleu. motif الزوج toujours ال prix تاعهم 680 الف. عندنا هاكا تاع الفراشة، يضرب في ال vert، ال blanc تاعه وال rose، noir صاروا les histoires، وعندنا bleu nuit. يضرب toujours ثاني prix تاعه 680 الف. عندنا هكا في ال vert ثاني ما شاء الله. الموطار تاعي اللي ما وليتش مخلطين معليش. عندنا في ال vert، عندنا ال rose تاعه، وعندنا bleu nuit، عندنا هذا rose شغل هذا. rose poudré. ايوا rose poudré، كي حاضر يكون ما نخافش عليك. وعندنا في ال vert، وعندنا الباش تاعه وال rose fuchsia. هذه bleu nuit غير. واه. يلا هذا ثاني السومه تاعه داير 680 mille. مرحبا بالجميع. عندنا motif كيما انا لبسينا في الماركة فيه الموطاد، وعندنا بالموف ثاني ما شاء الله. عندنا تاع بال bleu، c'est-à-dire bon بال bleu، وعندنا هكا بال vert، وعندنا toujours بال rose ثاني. هذا السومه تاعها ديال 680 mille. وال motif شباب بزاف هوالي، شوفوا كيما خدو tendance حاجة جديدة. عندنا هكا في ال orange، عندنا بال bleu، وعندنا بالموف، وعندنا ال rose تاعه، وعندنا بال blanc ثاني. السومه تاعه 680 mille. روحوا ميلات imprimé، ميلات imprimé كيما وليت لكم. عندنا الموف هاي ال noir تاعها، وعندنا ال bleu اللي بانوا غاية سم، عندنا bleu nuit، وعندنا الموف فيها quatre couleurs. السومه تاعها دايرة 750 الف. عندنا هكا Fendi، toujours Fendi تاعها هذه بالمونطار، وهذه Fendi تاعها بالباش شابه بزاف ثاني الله يبارك فيها. les tailles من 54 62، السومه تاعها 750 الف. عندنا هذه ما عرفتش كيسموها فيرساتشي. فيرساتشي. فيرساتشي تسموها شابه بزاف ثاني. السومه تاعها toujours ثاني le prix تاعها كاع les prix كيف كيف 750 الف. عندنا هذه اللي شابه، هذيك شغل ال jaune تاعها ماشي هذاك ال jaune اللي يعني جاي ال jaune تاعها شباب 750 الف. وعندنا léopard، léopard هذا ماشي كيما léopard، هذا léopard جاي ثاني couleur تاعه مانيش عارف، شباب بزاف ثاني. السومه تاعها دايرة 750 الف. رانا حاطين كاع les photos تاعهم في story ولا des vidéos ولا des كلشي، راني نعاود لكم في ال live. يلا عندنا هكا في Louis Vuitton ثاني تبارك الله 750 الف. عندنا هكا في جوتشي ثاني ما شاء الله السومه تاعها 750 الف. عندنا هكا كيما غادي تلبسها normalement هاي كيما هادي ثاني les tailles من 54 62، السومه تاعها toujours ثاني السومه هي 750 الف. مدام ارواحي بيها بالخمار بالحزام تاعها تتأنقي تلبسي حاجة tendance. يلا بال rouge Gucci دوليتاه باقي هذا يلا هذا ثاني. هادو كاع السومه تاعهم دايرين 750 الف. ميلات كاع راهم عند مليون و50 مليون و100. كاين غير oversize، كاين اللي يديروا 950، كاين اللي يديروا 850. عندنا هذا ال motif جاي ton sur ton. عندنا هذا ال motif ثاني جاي ton sur ton toujours. الله يبارك. عندنا هذا ال motif جاي جهة بجهة ثاني، ton sur ton، شباب بزاف ثاني، تبارك الله. عندنا هذا ال motif في جديد، ياضرب خدمته ما شاء الله ثاني. عندنا هكا التعمر تاعها بال argent، اللي تبقى ال argent خدمة في les manches وفيها عبسة في الظهر. عندنا كيما هكا ب bleu turquoise ثاني. هادو كاع اللي نولي فيهم كاع فيهم les tailles من 54 حتى 62، تبارك الله. عندنا la livraison 58 ولاية، واللي بغى الجملة يتواصل معنا في الواتساب toujours كالعادة ثاني. الله يبارك. زين، عندنا هذا ال motif c'est-à-dire كيف بلا 30 motif تاع الولاية دخلت ثاني، التعمر تاعها ما شاء الله. عندنا هذا شباب بزاف، هذا شباب. التعمر تاعها كي داير، جاي غير هنايا صاحب شي باسل اللي يبغوا حاجة شوية ما يبغوهاش chargée، يبغوها هي تما. زين، عندنا هذا ton sur ton، لا قادر، هذا ثاني شباب بزاف ثاني ما شاء الله. دقيقة مادام نديرو في ال live ثاني، الله يبارك. عندنا هذا ال motif ثاني، هذا خدمناه راه عاود دخل منه ثاني، راه كاين فيه les tailles كاع تاعه. عندنا هكا بال bleu ثاني ما شاء الله. عندنا هذا بالبونز، هذا بالبونز، لا doré champagne، normalement doré champagne هذا، لا شباب بزاف ثاني ما شاء الله. زين، عندنا هذا في التعمر تاعها بالورده راح بال bleu ثاني شباب كاع، هادو كاع فيهم les tailles من 54 62. عندنا هذا شوية، هذا جهة بجهة ثاني بال argent ثاني، اللهم بارك. عندنا هذا الموديل اللي خدمناه ثاني راه عاود دخل، شو تعمره كيشبه بال doré ثاني ما شاء الله. عندنا هذا bleu turquoise كيما راهي ملبسه الماركة، شو تعمره هنا كي داير ثاني ما شاء الله ثاني، الله يبارك. يا الله. عندنا هذا ton sur ton livré وحده، ليش livré وحده، هذا هو livré وحده ثاني شباب بزاف. اللي تعجبها حاجة ديري لنا capture، la livraison 58 ولاية كاينه، نزلوكم معايا لي دير تبارك الله. عندنا هذا ال motif ثاني، هذا لاني قارع عليهم مازال وصلت. عندنا هذا ال motif شباب بزاف ثاني، الشطامه تاعها كي داير، اللهم بارك. ها هذا ثاني بيكاسو يلا oversize، هذا راه داير 9500، هذا هو اللي قلت لكم عليه جديد tendance ثاني ما شاء الله. les tailles تاعها من 54 62. ارواحي مدام مرحبا بك وتبارك الله عليك. تاع جيلاتي في جديد، ماشي هذا تاع اللي جيلاتي تاع صايب، دوك انا دورنا هذا وهذا وهذا جديد. يلا شوف شكله واش معناه، الله يبارك. فيه noir وفيه ال bleu تاعه، يا رب شباب. وعندنا هاكا oversize، عندنا كيما هاكا، وعندنا هذا الموديل c'est-à-dire هذا وهذا بشي كيف كيف، الله يبارك. رانا شوية بدعية ثاني، بدعية تونسية كاينه، كلشي كاين، مرحبا بالجميع تبارك الله. اي عندنا هادو les capes تاع رايس دخلوا، هادو راهم دايرين 9500، اللهم بارك، مرحبا بالجميع. نقول لكم السلام عليكم، نهاركم مبارك وتبارك الله عليكم. ورانا هنايا la livraison 58 ولاية كاين، واللهم صل وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام.